صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم कंधों से नीचे लंबे बालों को हराम कहते हैं। हराम को अदन में लिखी محمد رازي قال عن أبو داود الطيالسي عن عباس المنصور أن رمضان بن عباس رضي الله عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اكتحلوا بالاسم فإنه يجب رسول وزعم أن النبي صلى الله عليه وسلم كانت له مكحلة يكتحل ثلاثة في هذه وثلاثة في هذه. وبه قال حدثنا عبد الله بن صبح الهاشمي البصري قال أخبرنا عبد الله بن موسى قال أخبرنا إسرائيل عن عباد بن منصور قال وحدثنا علي بن حجر قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا عباد بن منصور عن عكرمة بن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يكتحل قبل أن ينام بالنسبة ثلاثة في كل عين. وقال يزيد بن هارون في حديثه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان له مكحلة يكتحل منها عند ضم ثلاثة في كل عين. وبه قال حدثنا أحمد بن قال أنبأنا محمد بن إسحاق عن محمد بن المنكدر جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالاسم إن من بينه يجب الرسول من الشعراء. وبه قال حدثنا قتيبة قال أخبرنا بشر بن فضل عن الله بن عثمان بن حسين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن خير أنحالكم الاسم يجب الرسول من الشعراء. وبه قال حدثنا إبراهيم بن مستمر البصري قال حدثنا معاص بن عثمان بن الملك بن سالم بن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم الاسم فإنه يجب الرسول من الشعراء وما جاء في لباس رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا محمد بن محمد الرازي قال أنبأنا الحكم بن موسى وطمئن رسول بن حباب عن أربعة من حباب عن عبد المؤمن بن خالد قال عن عبد الله بن بريدة عن مسلمة رضي الله عنها قال كان أحب الصيام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قميصا. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا فضل بن مسلم عن المؤمن بن خالد عن الله بن بريدة عن مسلمة رضي الله عنها وعنه قال كان أحب الصيام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قميصا. وبه قال حدثنا سيد مريم البغدادي قال حدثنا أبو ضمير عن المؤمن بن خالد عن الله بن بريدة عن أمه عن مسلمة رضي الله عنها وعنه قال كان أحب الصيام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم المسرور قميصا. قال أبو عيسى هكذا قال زياد بن أيوب في حديث عن الله بن بريدة عن أمه عن مسلمة رضي الله عنها. وهكذا روى غير واحد عن أبي ضمير مثل رواية زياد بن أيوب عن أبو ضمير ليس مهر بهذا الحديث عن أمه وهو أصح. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد بن الحجاج قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن بدر بن عقيل عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت ياسر رضي الله عنها وعنه قال كان كم قميص رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا ابو عمار الحسين بن حارث قال اخبرنا ابو نعيم قال اخبرنا زهير بن عروه بن عبد الله بن بشير عن معاذ بن قرن عن ابي رضي الله عنه قال اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم برقم وسند لنا ضيعه وان قميصه لمطلق او قال سر قميصه مطلق قال فدخلت يدي विलास में दाखिल कपड़े गिरेवान तक कमीज के नमोह नबुवत में मासा का दोनों पैगंबर मुबारक मुतवाज़ी इंसान के लिए मने लगा रकोटे करना. وبه قال حدثنا عبد محمد قال حدثنا محمد بن فضل قال اخبرنا محمد بن مسلم عن حبيب بن شهيد عن حسن بن مالك رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم خرج وهو متكئ على اسامه بن زيد عليه ثوب قطري قد ترشح به فصلى بهم. قال عبد محمد قال محمد بن فضل سالني يحن مع ان هذا الحديث ولما جلس الي فقلت حدثنا حماد بن سلمة فقال لو كان من كتابك فقد يخرج كتابي فقد على bila wajah tapi berbuaya jadi yang Allah maka kita makin manusia biasa manusia ثم حرص بحديث مبارك قال فأمليت عليه ثم أخرجت كتابي فقرأت عليه. وبه قال حدثنا سويد بن نصر قال أخبرنا عبد الله بن مبارك عن سعيد بن إياس الدري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا لبس ثوبا جديدا شابه سماه إذا عمامة يا سراويل يا فلان كده
ثم يقول اللهم لك الحمد كما كسوتني أسألك خيره وخير ما صنع له وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. أو يخلي گرمی ستر دا عورت چپراشی أو شر دا يخلي دفنه کی گرمی دفنه کی عورت پہ پٹ نشی. وبه قال حدثنا هشام بن يوسف الكوفي قال حدثنا القاسم بن مالك المزني ومن من القرطان بن سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال أنبأنا معاذ بن هشام قال حدثني ابن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لبسه الحبرة يلبسه الحبرة. خامتا دا وای تمامی په جوړیږي د خامتا جامې دا ښه کنه وګوري کې هم سړی نه نو تاو د پکې ولا راکاږي جيبي کې ګرمای. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال أنبأنا عبد الرزاق قال أنبأنا سفيان بن أبي جحيفة عن أبي رضي الله عنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم عليه حلة حمراء كأن ينظر إلى بريق ساقيه. قال سفيان وراها حمرة. وبه قال حدثنا علي بن خشب قال أخبرنا عيسى بن يونس عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال فرأيت أحدا من الناس يصنع بحلة حمراء من رسول الله صلى الله عليه وسلم إن كانت جمته لا تضرب قريبا من منكبيه. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال أنبأنا عبيد الله بن إياد عن أبيه عن أبي بكر رضي الله عنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم عليه بردان يخبراني. وبه قال حدثنا وبه قال حدثنا عبد محمد قال أخبرنا عفان بن مسلم قال أنبأنا عبد الله بن حسن العنبري عن جدته بحيبة وعجبة من قيلة بنت مخرمة رضي الله عنها قالت رأيت النبي صلى الله عليه وسلم عليه أسود مليتين كده رنگي بكشبي يقبل رنگي يودون استعمال شوي كرنگي بكشبي بكا بيجانا كنا لو بسيطا وقال اسلام مزبوغتين بزعفران نسوال نفشو زعفراني رنگو دا پیغمبر موفقو نبقبلا وي وقد نفذت خدا رنگي سشويو بكشبيو ختم شبه سرواليها. وفي الحديث قصة طويلة عن به قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بشر من فضل عن عبد الله بن عثمان بن حكيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالبياض من الثياب يلبسها أحياكم وكفروا فإنها من خيار ثيابكم. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال أبا عبد الرحمن بن مهدي قال أخبرنا سفيان وحبيب بن أبي ثابت عن ميمون بن أبي شبيب عن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البسوا ما يقف فإنها أطهر وأطيب. دورة جامعة بقوليتي دام ببناكاري أطيب أعلاكاري لك داري خسرية بيندي. وبه قال حدثنا أحمد بن منين قال أنبأنا يحيى بن زكريا بن أبي ثابت قال أخبرنا أبي مصعب بن شيبة عن سفيان بن شيبة رضي الله عنها وعنهم عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة وعليه مرض من شهر الأسود. وبه قال حدثنا يوسف بن عيسى قال أخبرنا يقول قال أخبرنا يونس بن عيسى قال أبي أن الشام بن مرة المغيرة بن شعبة عن أبيه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لبس جبة رومية ضيقة الكمين وما جاء في عيش رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب محمد بن سيرين قال كنا عند أبي هريرة رضي الله عنه وعليه صبان وشقان تربيخان اسرني خدا سے تربتی رنگی لخاور پچان تربیخان وتوي کتان پرسن ما هو پرسن د دویلو کنه اذا کوم پټي خلک کری او دا غینه سوتله دا اخوابه سوتله وتوي دا وګو کې واچي نو خوشتي کی اخوابه خلکو کړل دا پټي بیا به پټو وست لا پټ نه بیا پړي جوړو هغه د قیمتي شی دی دا کتان وتوي. فإذا مثل بأحدهما فقال بخبخ كما خطبه ولم من فك الثاني لقد رأيتني إنه لو خر فيما بين من رسول الله صلى الله عليه وسلم أغشيا علي فيجي والجاي فيجي الجمع الرمي فسبح بكي خوض بدي ليواني دي ألو ليواني لخلق شاردون ورقي دينا ورقي تابا لوغوا شابا وما بيجرون إلا أمر إلا الجوع. وبه قال حدثنا پیغمبر کا رسول مالا بیرا کڑی ہوگا حضور پاک کا رب سنو شابا. قال حدثنا جعفر بن سليمان الضباعي عن مالك بن دينار قال ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز قوم ولحم إلا على صحفه. غلب دا جگم کسانے رو
یو کورنا د بل کورنا د بل کورنا کې به هوا هوا. باب ما جاء في حب رسول الله سألت رجلا من البادية من ذهب قال أن يتناول مع الناس. باب ما جاء في حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا هناد بن سري قال حدثنا ويقول بن صالح عن جابر بن عبد الله بن عن بريدة عن أبيه رضي الله عنهم أن النجاشي أهدى للنبي صلى الله عليه وسلم حبين سرجين فلبسهما ومسح عليهما. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا يحيى زكريا بن أبي زيد عن حسن بن عياش عن إسحاق عن الشامي قال مجرد بن شعبة رضي الله عنهم أهدى ضحية للنبي صلى الله عليه وسلم حبين فلبسهما. وقال إسرائيل عن جابر عن وجبة شاء فلبسهما حتى تخر قال يأتي النبي صلى الله عليه وسلم ذكرهما أن قال أبو عيسى وهو مسلم تباغت ورشيو كنا تباغت بغير وجودينا شابت واسمه سليمان. وما جاء في نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا أبو داود قال حدثنا حمام قال قال أبو بن مالك رضي الله عنهم كيف كان على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقولون مياس كي كمشي يعني دو يوم بدل قرمي كوتي ولا دي بلي مياس كيو يو دا استاو دا مسواكي فمياس كي باو. وبه قال حدثنا ابو بكر محمد بن علاء قال حدثنا ابن سفيان خالد الحذاء عن الله بن حارث بن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قبال وسلم شرابهما او شراك دا پاس دا روح وته موبای دا سپلای دا پاس چې کوم هغه یا سو ته وي پټا یا دا روح دا ډبل مسنن ډبل دوته اوسم د تاسو کالي سپلای او د پرې یو وتلان دی بل لګیدلی استر وته وي بګه خبر ورپسې جام. وبه قال حدثنا احمد بن مريم قال حدثنا ابو احمد الزبيري قال حدثنا عيسى بن محمد قال اخرج الينا انس بن مالك رضي الله عنه على الجرداء قال فحدثني اسحاق بن انس رضي الله عنه انهما كانا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا اسحاق بن مسلم قال اخبرنا مروان قال حدثنا مالك قال حدثنا سعيد بن ابي سعيد المقبوري عن عبيد بن جريج انه قال ابن عمر رضي الله عنه رايت قتل مسلم على السنيه قال اني رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينبسط على ليس بها شوم يتوضا فيها وروحي ولبسها. وبه قال حدثنا اسحاق بن مسعود قال حدثنا عبد الرزاق بن عمرو بن عن ابي زيد بن صالح مولى الامل عن ابي هريره رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالني. وبه قال حدثنا احمد بن مريم قال حدثنا محمد قال اخبرنا سفيان عن السدي قال حدثني عن السدي قال حدثني من سمع عمر بن حويس رضي الله عنه يقول رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا على مخشوفتين وبه قال حدثنا اسحاق بن موسى الانصاري قال اخبرنا مروان قال اخبرنا مالك عن ابي سنان عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يمشين احدكم في نار واحد منهما جميعا وليوفيهما جميعا. وبه قال حدثنا قتيبة عن مالك عن ابي سنان نحوه. وبه قال حدثنا اسحاق بن موسى قال اخبرنا مروان قال اخبرنا مالك عن ابي سفيان بن جابر رضي الله عنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى ان يقول يعني الرجل بشماله يمشي في نار واحدة. وبه قال حدثنا قتيبة بن مالك قال اخبرنا اسحاق بن موسى الانصاري قال اخبرنا مروان قال اخبرنا مالك عن ابي سنان عن النار عن ابي هريرة رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا انتهى احدكم فليمد باليمين واذا نظر فليمد بالشمال فلتكن اليمنى واولهما تطعن واخرهما تفزع. وبه قال حدثنا ابو موسى محمد بن مسلم قال اخبرنا محمد بن جابر قال اخبرنا شعبة قال حدثنا شمس بن السعسعي عن ابي مسعود عن عائشة رضي الله عنها قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب الطيب ما استطاع في رجله وتنعله وطهوره. وبه قال حدثنا محمد بن مرزوق ابو عبد الله قال حدثنا عبد الرحمن بن قيس بن ابو معاويه قال انبانا هشام بن محمد عن ابي هريره رضي الله عنه قال كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالا وابي بكر وعمر رضي الله عنهما واول من عقد عمرا واحدا باب ما جاء في ذكر خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد غير واحد عن عبد الله بن وهب وابن عن يونس بن شهاب عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان خاتم النبي صلى الله عليه وسلم ورجل وكان فرسه حبشيا. حبشي دانا اذا بارنا فكذا حبشي كان لګیدلو صنعت د حبشو فس اغا غمی پکینو د غمی غزه د جنس نو سپراشي او د حبشي صنعتو اوسم کستانو جاري ولکا ودا کالی دا دوبه ډیزاین دی دا د انډیا ډیزاین دی دا
پاکستانی دا لاهوري ډیزاین دی شابه جهان. وبه قال حدثنا قتيبة قال أخبرنا أبو عوان عن أبي سلمان عن نافع عن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة فكان يخدم به ويلبسه. قال يلبسه مناسبت یا لا يلبسه سمان ولا يلبسه تزينا. ایت پکې ولګه واغوستله خو به خود اوس براشي د تزین د پاره به نه استعمالوله. قال أبو عيسى أبو بشر اسمه جعفر بن أبي وحشية وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال أخبرنا حفص بن عمر بن عبيد وقال قال أخبرنا زهير بن محمد عن أنس رضي الله عنه قال كان خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم فسه منه غمی پکې د بار نه کانه باندې نو لګولې دا غي د جنس سمت د غمی هغه باندې مهر عليك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا اسحاق بن مسعود قال اخبرنا معاذ بن هشام قال حدثنا ابن مقدرة عن انس بن مالك رضي الله عنه قال لما اراد النبي صلى الله عليه وسلم ان يقوم الى العجم قيل له ان العجم لا يقولون الا كتابا عليه خاتم فصلنا خاتم فكان ينظر الى ما يضيه بكفه. وبه قال حدثنا محمد بن مسلم قال اخبرنا محمد بن عبد الله الانصاري قال حدثنا ابن طعامة عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان نقش خاتم النبي صلى الله عليه وسلم محمد صبر ورسول صبر والله صبر. وبه قال حدثنا سفيان عن الجهضمي وابو عمرو قال اخبرنا احمد قيس قال ابن قيس قال انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كتب الى كسرى وقيصر والنجاشي فقيل له انهم لا يقولون كتابا الا بخاتم فشرع رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما حلقته فضة ونقش به محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا اسحاق بن مسعود قال اخبرنا سعيد بن عامر بن الحجاج بن هاري عن همام عن ابن جريج عن زهري عن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا دخل فلا نزع خاتمه. وبه قال حدثنا اسحاق بن مسعود قال حدثنا عبد الله بن محمد الله نمنه قال اخبرنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما ورقا فكان بيده ثم كان بيد ابي بكر بن عمر رضي الله عنهما ثم كان في يد عثمان رضي الله عنه حتى وقع في بلاد نقش محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهو ما جاء في ان النبي صلى الله عليه وسلم كان خطهم في يمينه. ورسول الله بارك فقيك فديوا يمهر دفار استعمالون المكار خلق بخلاص كيها. وبه قال حدثنا محمد بن مسهل بن ياسر البغدادي وعبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرنا يحيى بن حسن قال اخبرنا سليمان بن ميلان شريك بن عبد الله بن ابي نمير عن ابراهيم بن عبد الله بن احمد ان النبي علي بن ابي طالب رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يمسح الرقم في يمينه. وبه قال حدثنا محمد بن يحيى قال اخبرنا احمد بن صالح قال حدثنا عبد الله بن وهب عن سليمان بن عبد الله بن شريك بن عبد الله بن ابي نمير نحوه. وبه قال حدثنا احمد بن علي قال اخبرنا يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة قال ابن ابي رافع خطب بيمينه فسالته عن ذلك فقال رايت عبد الله بن جعفر رضي الله عنه خطب بيمينه. وقال عبد الله كان النبي صلى الله عليه وسلم خطب في يمينه. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال عن عبد الله بن عمير قال عن ابراهيم بن فضل عن الله بن محمد بن عقيل عن عبد الله بن جعفر رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان خطب في يمينه. وبه قال حدثنا من خطب عن زياد بن يحيى قال اخبرنا عبد الله بن ميمون عن جابر بن محمد بن ابي جابر بن عبد الله رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان خطب في يمينه. وبه قال حدثنا محمد بن محمد الراسي قال حدثنا جرير بن محمد بن اسحاق عن اسود بن عبد الله قال كان ابن عباس رضي الله عنهم يتخطم في يمينه ولا يخاله الا قال كان رسول الله ما قالوا كده رسول ولا كل عاديات باتباع الشرعي ونهي اموره اليوم يقول شيء. وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال اخبرنا سفيان بن موسى ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضه وجعل فصه مما يلي كفره وعشره. غمي بيتنا وغمي مراد هذا مهر ده بيان دعوه ده ولتمخصول التزين. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا ينقش احد عليه وهو الذي صلى عليه على مثله لكن بالمهر جوړ الګنا تقول مهر قل جوړه خیر د مهر نه دي شابه. وهو الذي سقط من معيقين علم هذا المهر الذي زاد حضرت عثمان نور الذي معيقين وسرناس وكان اغلق التلف يتراكم في عثمان لو كان عثمان ذات كاولا. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال اخبرنا حاتم بن اسماعيل عن جابر بن محمد بن ابيه قال كان حسن والحسين رضي الله عنهما يتخطبان في يسارهما. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرنا محمد بن عيسى بن الضباع قال حدثنا عبد بن
هذا حديث غريب لا أعرف بما حدث صالح بن أبي عروبة السعيد بن أبي عروبة قال أنس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا إلا من هذا الوجه. وروى بعض أصحاب قال أنس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم تخطب في يساره وهو في حلفه وحديث لا يصح أيضا. وبه قال حدثنا محمد بن عبيد المحاربي قال حدثنا عاصم بن أبي حازم. देखो इधर सही न दे फकीरी शिकायत करे पगस की मजबूरी हां عن مسلم بن عقبة أن نافع بن عمر رضي الله عنه قال اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ذهب فكان يلبس بيمينه فاتخذ الناس خاتما من ذهب فطرحه وقال لا البسوا ولا طرح نه زالنا امر ما خدا ضرورت توای محتاج ولې جوړ کړه وطرح الناس خواتمهم